مساء الخير عليكم. اليوم جيت معكم سوق الحد، بقاو معايا باش تشوفوا الجديد، وشكرا للتعليق ديالكم، ولكن كتنساو ال like. ما فيها باس الا درتوا ال like. هانتوما ها سوق الحد هو هذا، ندير بكم جولة سوق الحد في اكادير. مرحبا بكم في اكادير عندنا، انا نزاوك فيكم، ما تنساوش ال like وعاونوا خوكم، عاونوا خوكم هذه القناة تطلع ان شاء الله، وما ننساش خيركم. يلا ها انتم غادي تدخلها دابا، هي هادي راهي. انا هي صحاب املو هادو دخلت تيقول لكم اجيو تذوقوا، اللي كان ما فاطرش شي واحد يجي يفطر هنا. ها هما شفتوهم هادو كلهم صحاب املو. ها هو املو. ها هو شفتوهم، جاب الله فطر معكم، ما فطرناش كون فطرنا. السلام عليكم، شكرا. هانتوما كتشوفوا هنا هذا كيبيع داكشي ديال اتاي، طريبشات وداكشي السمنيات، السريبتات السريبتات. هانتوما الديكورات. اللي بغى يعطي شي cadeau. جيت des souvenirs من اكادير. ها الشريحة، لازم تبدل الطراك، لازم لا شوية عاوتاني. نوريهم السريبتات. داكشي عنده بصراحة، عنده داكشي زوين. شكرا ابتسام. هانتوما ensemble ديال الطابله، وكاين هذا ديال البلاطو، ديال البراد، داير. الكيسان. هذا البلاطو داير. ابي ماسك الخيران. اما اختها هذا 70 وهذا 50، واخا الثمن شوية طالع، ولكن في الشطارة ديروا خدمتكم. كاين هذا خلاص عاديين. هذا يقول مطروزين. هذا ديال الطبالي، وريتيهم هذا ووري هذا. ها هما في اللوان، ها هما في اللوان. هاد الصفرين زوينين. هاد الصفرين شحال دايرين الحاج؟ شحال هذا؟ 70 درهم ثمن واحد، صراحة زوينين. هذا ديال الطبلة. هادو les nappes ديال الطابلة كبار. شرك الزرق عاوتاني. oui هاد الزرق واعر، هاد الزرق زوين، شفتو؟ انا غنجي نزيدها، غنخليها نزيدها. ديريه ديريه ديريه. حيدهم شعرين. بوب مارلي، بوب مارلي ديال اكادير. الله يعطيك ما تاكلي. هانتوما هنا كاين الذهيبيه، شي ذهيبيه هذا قلال، غنلبسها الامازيغية الاصيليه. هانتوما شوف، يا سلام، امازيغي هزام. هادي تصور، لا تصور عليه باش ندير الشريبلات. اللي بغى يبرد الليمون. هانتوما بنيات الصغار، وهذا تيموار المقول. بصراحة البيسة زوينة، ما تشوفوش هكا والله ملي كتلبس إلا كتبان واعرة. هاد السريولات زوينين، ابتسام عجبوها. شتي كي دايرين عاوتاني؟ لكن محلول. محلول؟ الهواء. هادو دايرين على حساب البسطة. ماشي الخير انا كما 140. 140. ياسير ياسير. حتى هو فيه التحوق انا. لا لا زوين. بحال بحال. لا هادو كيديروا 100. ولكن هذاك شكال هذا عاوتاني. ما تقدرش تخيطها. انا لبستي تتمنى شي حاجة. يلا بحال دابا. واخا شكرا قدامنا، بارك الله فيك. لقيناهم في البلد. لا، هذوك اللي لقينا في البلوار، هذا ديال المغرب هذا. هذا هو اللي كنا خديتي من عنده البلغه، عجباتني تي انا. آه. ها ديال الختانه، الختانه كاين في الاحمر وكاين في الكحل، كتكون حتى في الخضر. انا ولدي خديت له في الخضر. باقي عنده. مازال عنده دابا، كتبقى souvenir، هذا كيبقى souvenir. هذه البلغه هذه، ان شاء الله هذه البلغه معروفة في الجنوب هنا. عندنا حنا صحاب اكادير، هذه البلغه كتبقى في الميراث، كيورثوها الولاد، مازال هادي كتصبر. حتى هادو زوينين. هما هادو اللبيسات التقليديين. ما تنساوش اللايك الاخوان والتعاليق ديالكم. شي هادو شحال فنين. ترى غاد هيا. بقى حدا ماما كبنت. شي هادو شحال فنين، عرفتي الخبيز. هادو كيديروا غير باليد دابا. فنين انت. والله لا، كلها جلد، كلها جلد، ما كاينش السميله، ما عندهاش السميله. فنين. ابي ماشكو خيران اما اللوان الا اللوان. صافي، تتسالي مع السيده، صافي تتسالي مع السيد، تتسالي مع السيد. هيا لا عنده اللوان، تنشوفوا ها هما كاينين هنا. ها هما. 60 درهم، ها هما اللوان اللي فيهم. لا لا، ال simple، شوف. بحالهم تا هما معاكم انتم البنات. زاد خليطه. زاد خليطه، بصراحة 60 درهم زوينين، بياسات ما كاينينش بحالهم. هذا كيبيع داكشي ديال l'artisanat، غير الجلد، والريحه الجلد كتحمقني، بحالها بحال ريحه الشتا بصراحه. 5 اورو. والبوفات، كل يعقل على البوفات، راهما في الصفر والحمر غوزه. ابتسام راه خدامه كتعزل. الا كان في ال bleu غيكونوا زوينين، ولكن حتى داك الصفر، حتى داك jaune poussin اللي هزيتي في الاول زوين. داك الصفر اللي هزيتي في الاول، هادوك taille كبيره، 60 درهم، والله الا زوين. كيتطواو ياك؟ كيتطواو، طويها. والله الا زوين. شي البوفات راهم هزهم داك السيد. خذي خذي شي وحده. ها السيكان ديال ال cuir. مازال كاين بخير، ماشي مزيان. les bottes. صراحة البليغات هادو زوينين، 60 درهم هذا ثمن مناسب. ها البوفات، ها نتوما اللوان. شي جلسة تقليدية، صالون تقليدي. راهم الفوق البوفات عاوتاني دار فيهم الضو، فيهم الالوان بزاف. بلاصة ديال الصناعة التقليدية هذه، هانتوما كتشوفوا. لا كاين شي ماعن، شي تريات، كاين ما يتشاف كاين. هذا عنده واحد الصديق ديالنا الروداني، اللي دخل عند صحاب الجديد يقول لهم الروداني بولحيه. 220 درهم. 220 درهم، جوج بياسات، جوج بياسات. جوج بياسات اللي فيهم. كاين هذا وكاين هذا. جوج فيهم. ورينا ابتسام الزواقات اللي هنا. هادو كاين. ها انت الجليج. كاين. هادو. كاين هادو. الجليج الاحمر وهذا الفوقاني. والله فيه زواقات. شوف ابتسام شنو مشات بدات لكم. شنو هذوك؟ تكاكي ديال المكسيك. لا ماشي تكايات، تكايات هذوك. خيدة تاعها. مخدات هادو، شحال دايرين هادو؟ تا هما جوج 220 درهم. مسكين كاع جبنا اللوان اللي هنا. الا جيتو تسولوا على عبد الله، ياك عبد الله هو، ياك عبد الله بولحية، ياك عبد الجليل، عبد الجليل، عبد الجليل. سولوا على عبد الجليل الروداني بولحية، راه لحيتو بيضاء. تكاكي بلديين تقليديين هادو، ديال جلسة بلدية. شكرا اخي، شكرا بزاف، الله يرحم الوالدين، الله يحفظك. هانتوما الطويجنات هادو كيبيعوا المعان والزيوت. هذا املو، ها هو اللوز. السلام عليكم. داير اخويا؟ بخير، بارك فيك، بارك الله فيك. داوم الله يجزيك. ها هو املو، شتيه. شحال داير ديال اللوز؟ 130. ماشي 120؟ 120 ما قلتش برقن كيخلطوا برقن مع شاي، احنا برقن شاي. هذا ديال كاوكاو هذا. شحال داير ديال كاوكاو؟ 35. كان داير 600 ولا اللي دابا داروا ليه. طلع. حيت غادي الزيت. هي لا، هذا العشوب والزيوت وداكشي. ما عندك الزيت ديال الخص ياك؟ الزيت ديال الخص لا، ما كاينش. عرفتي ولا ما عرفتي؟ دوك الزيوت الصغار اللي في الكرتونه. كاس. اه. ما كاينش. الخص ما كاينش ياك؟ كاين هذا زعما. يلا الله يجيب تيسير، الله يعاونك دابا، بارك الله فيك. اركان، اي اركان شحال دايرة اركان؟ 400 درهم الليترو، ولكن حاجة مزيانه. لا يلا فطرت والله، يلا فطرنا مسكين. مرة اخرى ان شاء الله. الله يجيب تيسير. هاتو اركان، قال لكم 400 درهم الليترو. 400 درهم الليترو اركان قال لكم. انا هذا الجامع اللي عاودوا في سوق الحد، راه الباب الكبيرة ديال سوق الحد هي هذيك، شفتوها؟ هذه الباب ديال سوق الحد. مازال غنديكم تزيدوا واحد الدورة اخرى. هذا الجامع اللي عاودوا، شفتوه؟ هو هذا عظيم، واحد المسجد. غندوز معكم هاد الزنقة هادي، بقاو معايا. هذا تا هو تيجيب شي حاجة ولكن ما جايبوها السلعة مقاتلش. هادو انا 20 درهم، 20 درهم. بصراحة فين كنا قبيلة السوق النموذجي، فين كنا قبيلة جايب الحوايج، هنا ما جايبين والو بصراحة. غنديكم تشوفوا واحد عنده غير الريدويات والناموسيات، الغطاء ديال الناموسيات. هنا كاين جديد وكاين القديم على اليسار والجديد على اليمين. هنا صراحة كاين ما يتشاف، سوق الحد كبير، خصو الوقت باش يتشاف. هذا هو اللي قلت لكم تيبيع هذاك الشيء ديال الريدويات والناموسيات. شفتوه؟ واحد الراجل كبير هذا ديما داير ال solde، 70 درهم، 50 درهم. هذا دابا اللي هنايا، هادو هما الريدويات اللي قلت لكم هنايا. واش السلعة قليله عندهم، ما داخلاش. كاين الخياطة هنايا، تشري شي rideau يخيطوا لك sur place، ما تمشي حتى بلاصة، كلشي كيتخيط هنايا، كلشي كيوجد هنايا. كيسام خليتها عليها هي وراه غاد. وكنشكركم على الفرجة ديالكم، نتمنى الفيديو يعجبكم، وشكرا لكم بزاف. ديما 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 ما تنساوش اللايكات والتعاليق ديالكم الزوينة، ومرحبا بالناس الجداد، ومرحبا بالناس القدام، ومرحبا بكم ديما في القلب. وشكرا لكم بزاف. الفيديو الجاي ان شاء الله، نتمنى المساريه تكون عجباتكم. يلا السلام عليكم.